يقول يحوم الشعر في صدر المحاني والهدف تقدير. وانا انا لاهدافي العليا تثور بداخلي ثورة واوجهها على النهج القويم، ومبدأ التزوير ما احبه لو بدا وجه حسن وسد حنجور. دخيل الله عن شح الكلام وكثرة التقصير، ودخيل الله عن بدع الهزيل ونكسة الصورة. ترى الموقف جلل ما هو قصيد وحبكة التصوير، ترى الموقف وطن لجله نقوم، ترى الموقف وطن لجله نقوم، ترى الموقف وطن لجله نقوم وتقف الكورة. وطننا كل عام وأنت في عز وشرف وبخير، وطننا موطن المجد العظيم وبشة زهورة، ولدنا بك على التقوى ومبداها وبذل الخير وعلى العزة، كبرنا بك غلا ما يوصف شعوره. يا دار العز يا نشوة خفوق فيه حبك غير، يحب انسامك ويعشق ثراك ومنبت بذوره. يا دار العز يا نبع الحنان وغرة التبشير بنور الهدي من سيد الأنام ومنطق السورة. يا دار العز يا دارا عليها الناس دوم تشير، تعبد لله بوجهه ما هي تقبل بها الشورة. يا دار العز يا بيت عليها الناس دوم تشير، تعبد لله بوجهه ما هي تقبل بها الشورة. يا دارا أسس ابناها رجال بالكتاب تسير، سمو بإحقاق شرع الله على المنهاج مخبورة. رجال ساقوا دماهم مهر ويردد التكبير، يقول العود لا كبرت علي وأنا خنورة. يا دارا أسس ابناها رجال بالكتاب تسير، سموا بإحقاق شرع الله على المنهاج مخبورة. رجال ساقوا دماهم مهر ويردد التكبير، يقول العود لا كبرت علي وانا اخو نورة. نطور نبذل الحسنى ورا الحسنى نرد مغير، حدود الدار ما توطى صدور اعداه مدحورة، وعلى نهجه ومنهاجه جعل لبناه خطة سير ترسخ مبدأ ان الشعب في فكره ومنظوره، وساروا بعدها ابنائه على المنهاج للتغيير. رجال يقصر الموقف الذكر افعال مأثورة، بنوا من واقع الصحراء صروح العلم والتطوير، جود واضحة ما هي خفية حيل مشهورة. وطن به ما يشككنا ممثل شلة التزوير، قرى الشرع وتجنبه وسعى يقتال في زوره، يحسب الدين في ذبح القريب ومبدأ التدمير، يحسب انه يبي يحكى على الشاشات أسطورة. قطعها الله عن ظهر الوجود وفكرها الشرير، وسيلة دعوته لله ببازوكة وشاخورة. وطن يعني سكن يعني لنا ملك عليه نغير، نوطي من نواشر عليه ندور الدورة. وطن يعني سكن يعني لنا ملك وعليه نغير، نوطي منه وشر وعليه ندور الدورة. وطن ساد الدول عز وسما علم وأيادي خير، عقب جهل برك فوق الصدور ونافخ نزوره. قسم بالله يا بيرق وطننا، قسم بالله يا بيرق وطننا، قسم بالله يا بيرق وطننا، نرفض التخدير ما هو منهاجنا، قلب النوايا منهج البورة. تكاتفنا تآلفنا وكملنا صوف السير، لنا بيعة وسقناها لجل سلمان أخو نورة. سلام عليكم.